المشكل الوحيد اللي نعانوا منه هو التريسينتي، هذا هو المشكل تاعنا. المشكل الوحيد، ما باغيين والو، باغيين غير التريسينتي باش نخدموا على روحنا. حنا كشباب رانا مخرجين العقود من سنة 2014. حنا رانا نقارعوا، قالوا لنا باللي المشروع راه خلق ليه الدراسة وراه با يخرج وراه با يتسلم لسونلغاز. راهي تقريبا 160 فلاح حافر les forages من اوكروت، من اضرار، من زوج كنت، من كاع هاد الناس راهم وشراو العتاد، ودرك راهم حاليا يستناو غير في التوسعة الكهربائية.